السلام عليكم العائلة ديال با قاسم عثمان. تقلقتي يا صاحبي فاش قلت لك النحيله، والله العظيم راه قصدت بها باش زعما راك خفيف وظريف والمعزه ديالكم كبيرة كاملين. مي السلام عليكم. السلام ورحمة الله. كي دايرة؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كي دايرة نتوما وليداتكم كلكم؟ شتك انت اللي سارحه دابا؟ تنعشي انا معيزات. با باك كان معيزات. دابا فرقتو؟ فرقناهم. دابا نشوفوا شكون اللي عايش بين معيزاته وشكون اللي عايش بين عيزاته. باك لا يشبع معزاته. وانت علاش لا؟ انا غنمشي نحط لهم ياكلوا، ما عندهم ساكن ما ياكلوا. خاصك دابا تعطيهم ياكلوا قبل ما انا حطيت لهم، عمرت لهم القفه بالفصام شي ياكلوا. باش يجي با يقول راه نعطي شبعتهم راه دلعتهم. ضروري باك خاصو يحط لهم، لما شبعوش ما تيسمعنا حاجة صيحة تيقول فارغ هذا الجوع والله ما شبعان. والله الا با خصو يوكل بيدو عرفتي. انا عمرت لهم القفه دابا بالفصاق غندخلهم ويمشيو ياكلوا. ان شاء الله يا رب. ما حد فين مشى؟ راه كاينه في الدار اليوم ناعم. شوفوا مشى يدير. نعيمه راه مقفضه ما عرفتش تدير. لا تسارى ما عرفت. بسم الله. دابا نعيمه غرب المغرب. صافي غرب المغرب. شنو غديري؟ اليوم السبت عندنا ديما كيكون العشاء عندنا بحال العيد. ضروري. ايه. حبيت نسبح حتى يقولوا لنا اليوم السوق، عندنا السوق نهار اللي كنسوقوا فيه. نهار اللي كنتسوقوا عندنا بحال العيد. ضروري خصها يكون ال dessert، يكون مريقه. هادشي اللي كاين ال dessert بالدجاجه ولا باللحم ولا كله اي باش ما العلاقة تجيبو. داكشي اللي كاين. المهم يكون اللحم في الكوكو. صافي ضروري خصنا نديرو المرقه نهار السبت. اش قال لك تيب؟ ايوا الحمد لله. ولكن حاجة وحده اللي بقات فينا. شنو هي؟ انا اللي بقى فيا الحال ما كنتش عارفه محمد راه سافر، ولكن البارح والله الدموع هبطوا لي قسما بالله. الله يسهل ليه مسكين. الله يسهل عليه، ولكن فرحنا وبكينا وكلشي، نقسم لك بالله كلشي. انا ما كنتش اخباري. جات احلى ديالتي سميتها نوره، قالت لي غنقول لك واحد الخبيرة، قلت لها قولي. قالت لي راه عمي محمد بشار قطع البرة. واش غنقول لك، نقسم لك بالله والله جاتني البكيه. وعلاش بكيت؟ لانه تذكرت فاطمة مسكينه الله يرحمها. اش غنقول لك، ما كنقدرش الصراحة، ما كنقدرش نكمل انا كاع مرة باش اش فاطمة خلات فينا الفراغ بزاف، والله يرحمها ويوسع عليها. صراحة حنا كامل حسينا نفس الاحساس والله، بقى فينا الحال وفرحنا في نفس الوقت. ايه فرحنا وبقى فينا الحال، ما نكذبش عليك والله العظيم. احنا زعما فرحه محمد كبيرة. الله يسهل عليه، الله يسهل عليه، الله يعطيه ما تمنى. حتى هو انسان مزيان ويستاهل على الخير. تساهل والله الا تساهل محمد، وفرحنا له بزاف. اتعشي؟ ايه قالوها لكم كانوا مجموعة قبيلة ما كنتش انا، كنت لهيه. ايوا كنت لهيه عاودي. لما نعاود المشاهدين. ايوا هما كانوا مجموعين هنا وهنا كنت هنا. حتى عثمان ما كانش، يلاه جاب لي التليفون باش نصور. واش تقدر رجل مقفضه ورجل محدوره؟ ايوا الحالة هي هذه. حاله تاع الظلمة هي هذه. رجل مهوده ورجل طالعه. احنا مصورين مع الجيل. طيب الله. دابا ضربي عليه جابه كينفع، هو يبس دابا وعطية من تعشي منه الحمار. مع الحرارة امي حدو. بس ولا بخاطر حنونك. تسيبي في تما تشد. دابا قرب المغرب عي خصكم تدخلوا كله، ولا عنده شي شغل خصو يقضيه. الوقت كله وقته كله. امي تعشي النعيجات، انت تعشي الحمير، وبي عشي المعيزات. اللي تيخبز اللي تيبص اللي غادي. ولا المشاهد نقول له راه تصور حتى المغرب. حتى المغرب، واش التصوير ديال المغرب زوين وبارد الحال. انا مجموعة الناديه طاره، والطاره راه جات قالت كنصور ونعيطوا لمحمد. قول من عيجي. اش كنت عيطه؟ ها الولاد تيلعبوا. الماء غتقول اليوم هادو ما غيكفيو، يجيو العيساني يبغيو يبرد. هو بقى ديال الماء. نشوف كاين شي عشاء، داك الكلب كيعضني. السلام عليكم. السلام. كي دايرة؟ لاباس عليك؟ لاباس. جيت عشان واش درتي العشاء ولا لا؟ دايرة العشرات كنت خدامه كدور. راه تبان الفرن شاعر راه. بالفورنو. جايبه المشاهدين يتعشاو معنا، مرحبا بهم. اليوم السبت عندنا السوق. ياك. يجيو يتعشاو معنا. ايوا واش جيتي تا الليلة عاد تصوري صاحبتي؟ يلا جا عثمان. ولا عثمان كان هارب. محمد مشى علينا، عثمان ماني يمشي علينا. لا كان مشى جاب واحد الصخرة. ها؟ مشى جاب واحد الصخرة. دابا تنسلم على محمد. محمد دار لنا مفاجأة كبيرة. الله يسهل عليك. الله يسهل عليك. عميتيني فلاش. غير حيت نصور في الليل داكشي درت الفلاش. ولا بلاتي عايش خيتي. عايش با. ما كتصوري في الليل. من نهار فين كنت؟ ما كانش تليفون. فين مشى؟ دا عثمان. كان مشى تسوق في درب العام. لا مشى جاب واحد الصخرة. جاب الصخرة وبنهار فين كنت؟ كنت في السوق. وهو في كان؟ كان راقد. الناس صباح وعشية تعيطوا لي مساكن. الله يحفظهم. ابو قاسم عافاك ديروا لنا فيديوهات لا كثر خيرهم. راه ما شحال ديال البشر. على قبل ما بون تنصور في هاد الوقيته، والله قال لك عثمان تاع الصباح قلت له لا نصور دابا باش يشوفونا المشاهدين. هاد الوقيته اش غيشوفوها؟ غيشوفوا الجو على مزينة الدنيا باردة واش الغروب كي تيبان. وحنا بغينا يشوفوه الليلة. ان شاء الله يا رب. انا طلعوا بنتي طلعوا. اش شحال من واحد مسكين تيعيط ليا. الله يحفظهم والله يطول عمرهم، كيسولوا فينا يسول فيهم الخير. راهم عزاز وغاليين وحتى حنا عزاز عليهم. وتعيطوا لي مساكن عافاك ابو قاسم بن مصوره بين احلام بين عثمان. انت تقول لي راك مشاغبين مشى. تا هو راه عيان شوية با والله. راه مرة مشى عندو قبيلة لقيتو كيكحب ضاربو البرد. ايوا التصوير فيه العين. ما الجيل ولا ميت هاد الجيل هذا. انت عارف نشد ندير له هكا مع حبيب الدراري. عيان. انت عارف تنضل انا مشغولة مع بناتي. هو واخا يكون راسو غيتفرقع يصور. انا كنقول له خلي لي على التليفون. والعكز العكز العكز. لا با صافي ما بقاش نعكز انا. يا عاد العكز يا ومن المساكن تاعهم بينا ولفونا ولفناهم. والله الله يطول عمرهم ويخليهم لينا يا رب. امين. والله كيبقى فيهم الحال نهار اللي ما كنحطوش الفيديو كيتصلوا كاع الناس اللي عندهم النمرة ديالنا. جبدني سميتو الدعاية مع الوليدات وهذا، ولكن دابا طاهرة ما كايناش. حتى المرة اخرى ان شاء الله. وتنطلب لهم الستر كاملين. امين. الله يعطيهم ما تمنى في خاطرهم. انا جاي قاسم. هادي بني ماني غندويه معايا. واش بدك؟ تيخاصم عليا امي. ياك ما بقيتش تصوروا من حقه من حقه. وهاد خير الله دابا هي حتى الليل عاد تتصور. ترى كان غيجي القبيلة عاد عام خليته. بالنهار كي تضل؟ تضل راكده شي تضل. عاد ما تضل راكده تضل راكده. خاصهم بجوجهم الزلاط. الناس ولفونا خاصهم يشوفوا كل نهار الجديد. نوريهم بالجديد. يعلموك. شا يعلمونا ما قاريش. ويعلموك عاد تصور. وغنصور نتعدى التصوير ليه. ايوا خو. والمونتاج باش بقيت. والمونتاج. ودابا ها انت. ما تعرفيش تمونتي انا تنعرف. ايوا صوري انت مونتي. انت صور وانا نمونتي. تحلمي. اش عندك ما ما تهمني. يا سيدي. يا سيدي. الو. ما بقاتش في المونتاج راه اي واحد يقدر يمونتي، ولكن ولفنا المشاهدين المونتاج يكون نقي تيكون الفيديو زوين. درنا اسانت درنا انا وياك حل. اييه. انت صور وانا غنمونتي. صافي؟ صافي. مشات عليا انا غنضل نتصور لهم ديكورات في الخلا سميتو المنظر ديال الواد ديال الجردة ديال التليفون من الليلة نشدوه عندنا. صافي. حنا عندي لا شري شي واحد يكون جديد. غدا ان شاء الله شي واحد يكون تيبين التصويره. ما يكونش هو ما يبينلكش كحل. يبين لك راسك كحل. ما بقاش. انا كان غيبينو كحل غنتسلف وغنشريه بمليون ورخيص. ما يبقاش راسك يبان. ما يبانش ابيض. كان واحد التليفون با كيصبغ الراس. خليهم يوردوا خليهم يوردوا مساكن. خليهم مساكن يولدوا. سوا. السلام. وقالك جاب دانون الباسطه. كي كنتي عتمة؟ اليوم عاد تاكلها معذبة. بغيتي خاصم عليك. عاد جا. عاد جا. نقولوا راه ما كاين حتى مشكل وراه صيفط. يا ولدي. ناري بابا بغيت تلصق لي مشكل في مكان. انت عاد طلعتي صافي. ولا هي راه مشات تسخر مشى للمدينة. قالت لي انا. با راه محيلف عليك انت. حالف عليها هي. حشومه عليك انا ابا. اللي قلتها. انا دابا اللي عطيت. عثمان دابا باش وردي ديالي انا. وانت ولا تسخرها، راه مشى مع الثلاثة مشى. شتي دابا والله تحشوم عليكم. هز هز انا وري المشاهدين. شوف با شاف هذا الشيء ويقول له محيلف عليا. شافها لك ما شافش لك. خلينا نجي نوري شنو جبتي له. عليك غير ديال. اييه. واني ما هدرش عليه عثمان. ودابا بغيتو تلصقوا لي المنديل باش ما كان. قلبي تما. ما شنو هادشي هاز عثمان باريزه. الحنوجه الحنوجه جاو. الحلقة. معناتها الله يستر بالله. اسمع وحده شنو قالت بلاتي. فيزا هذيك فاش غيمشي لفرنسا. الفيزا قد وكاك. قد وكاك. والله متقلة لا كان قد وكاك الفيزا. قالت لك جاب الفيزا. واحد تحية للاخ الحزاقي. نتمنى ان شاء الله تكون بخير تما وتكون ولفتي شوية. ما تفكرناش فيها. ما بقاش فيك الحال عثمان. ما تفكرناش في الحس. والله خلى بلاصة صراحة الله. بقى فينا. بقى فيا الحال الحاجة وحده. علاش؟ ما مشيتش انا وياه. هذه اللي بقى فيا. مرة اخرى ان شاء الله يسهل عليكم. الله يسهل عليك عثمان وتحب على محمد. دفعنا انا وياه ساعة ما كتبش الله. الله يسهل على هذا الجميع. ماشي، ولكن فرحت له حيت مشى هو. المهم بدا واحد فينا يمشي ماشي مشكل. انا بقات فينا حاجة ما قالياش بسلامه. البارح كنت نتغدد، البارح كنت نتغدد. شي ما تقولناش السلام. والله ما نقول انا. علاش؟ والله من الاحسن، والله من الاحسن. انا تخرج لي والله ما نقولش انا. عثمان عثمان. ودابا مخليها فينا، ما قاليناش بسلامه تجينا واعرة وما نشوفوا قال لك كل غادي قال لك الحاجة تكون المستوره تمايا. تسهل الله. كما دار محمد دار احسن حاجة ما دار. الله يسهل عليك. الحاجة المستوره تسهل فيها الله. هوبا. بغينا نسهل الله ولا يجي. كاع ما قلت انا بقيت تبكي على صاحبك. فوكاش ما عمري بكي. حيانا. واو كذبوا. شتيني؟ شفت الفيديو. ما كاينش. الفيديو عجبني. كذوب. فين عمري بكي؟ حنا كاع بكينا عليه. الله يسهل عليك. الله تعرف يسهل عليك. امين. سهلت على شي وحدين راهم دابا عاد كانت جالس معاهم وهضروا معايا، الله يجعل ربي هو يسترهم. امين. راه جالس معاهم ومتمرين فيه شوية وكاع مسكين مساكن كلهم راه متفرحين به. وشحال من وحده عيطت ليا، وواحد المراة عيطت ليا مسكينه والله الا على فاطمة اللي تبقى تبكي وبزاف وبزاف. الله يرحمها يا ربي فاطمة. الله يرحمهم بزاف. ودابا با قعد وعاد نوريك المفاجاة اللي جاب لك عثمان. شوف ها راه جاب واحد المفاجاة. وهداك الشيء انت شتي على الكارطونه وقلبتي عليا. ايوا راه تسخر. قلتي عثمان تسخر وقعدت تخاصم عليا انايا. ايوا شنو؟ حيت انا اجي نشوفوا المياد. انا اللي قلت السيد. اجي نشوفوا العموم. بسم الله، مفاجأة زينة. شتي با بنادم لا طمع راه خايبة. ودابا انت شتي الكارطونه وقلبتي عليا. سميتي الكرتونه؟ لا راني رسلتوها. راني رسلتوها. وقلتي عثمان ما تنصورش، عثمان ما تيدير، ودابا قلتي انت لي راكده. راكدين بالحار ولكن اللي رسلتو صافي. ولا غنصوروا ما فينا تا واحد. انا هاد الساك من هنا. يلا حلو. ما تقطعوش، لا ما ديك ما ديروش. علاش او يسكتوا. عينفع عينفع. غينفع الحاجة ديال الكادو تتقطع وتضايق. درتي له العقدة الحارة. وراه ماتت فيه العقدة. لا غيتحل عهد. ميته ميته. الله تيتحل. عليك عقل كيف 5 سنين. صافي با حيده. لا والو غنحل وصافي. واحد الصنداله دابا انا شوف الصنادل كلشي شاري الصنادل، شرينا صنداله عندو شراو بحالها، حطوا لنا الصنادل كيهزوا لنا الصنداله وخليو لي صنداله صغيرة وصنداله. ها هو يتحل. يكون بعد بعد عن نورا. اوه واش تما؟ انت نورا وانت بيبي. يا بسم الله، قول بسم الله. بسم الله. بسم الله، تبارك الله تبارك الله. تبارك الله. يا. هاي تلقى ولدي عسل الحاج حاج، الله يكثر خيرك ولدي. تعجبو الحلاوة. الله يجعل ربي باش ناوي تقلب. الله يجعل ربي يكرمك. الله يشدك. دابا حنا بغينا نشوفوا المهم. المهم كلشي ان شاء الله غنشوفو، حتى حاجة ما غنخبيها. انا في واحد قايد تاع حاجة ما عاودي. ها يا سيدي الولدي. يلا سير. دي حيدي. هادو قاصر قاصر. الله يجعل يا ربي يكرمك. الله يسلمك في البيت كامل. يعز عليك. الله يجعل ربي باش ما نويت هادشي تخلص. يا الله يكرمك الحاج. هادو الوليدات والمراة وكلشي. الله يكرم العائلة كاملة. شي يقولوا لي هادو؟ ما عمرك انت تاكل يا كي يديروا لها؟ وكتاكل هكاك هذوك ديال الشينوا، هذوك العواد ديال الشينوا. راه ناكل بالعواد. راه اختارها الخمسة هذه. عاد قرمشه بحال وهذه قهوة. شكرا لك بزاف الله يحفظك. كمان جوالي. ايوا لا نتاع هذا هذاك سميتو وقيلا هذاك عجبوك. تسنى تسنى هذاك بيانو، بيانو. الحيط هذاك الحيط شنيور. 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 انت يزيد قلت لنا ولا منجل. هذه عمار حاجة ديال هذه ولا طوموبيل. يا زبالة هكا هي. شي حاجة اخرى ديال الموطور. المهم قلت شنيور. انت انا زعلان. ها؟ هذه قالت انت ولا ادريس؟ شاقور هذا. ولا ديال البزان ديال يلا با ورينا تشوف. وكلكم مشيتوا غالطين. بسم الله وندوز. طون يا واش قلت لك كاينه ديال البزان ديال الغوش. ما شي هاد الماكينة. اجعل ربي يسترك ولدي. شكرا لك بزاف الحاج، والله يستركم كامل المشاهدين اللي تيتفرجوا في هذا الفيديو هذا وكيشوفونا وكيدعمونا وكيفرحوا بنا. الله يجعل ربي هو يسترهم، الله يجعل ربي هو يكرمكم كاملين. وفين هي والله دوزنا الحساكين اللي توحشني. عمر؟ فين هي الكاميرا؟ لا جاوب. وعلى الله يجاوب. لا هو الى هو جاوب او الله جاوب. يجاوب. وفين؟ السلام عليكم. وهانيه كتسمعني؟ كنسمعوك. انت لاباس؟ لاباس عليك؟ ولا باس عشيري. التليفون. ها حطي القرعة، حطي القرعة امي نايمة. دير التليفون عرض، دير التليفون عرض. ندير تليفون عرض هكا. ها قلب قلب. احنا قلبنا، احنا قلبنا. بلاتي بلاتي، شوف الطابله، شوف. واه. وقطع قطع وعاود. نقطع ونعاود لك. ومن الاول بدا بالتليفون مقلوب. وانت تقلبنا معاك اصاحبي، انت مشيتي لتما وتقلبتي. بقى قلب الطيارة. يلا واخا انا نحطهم مقلوب هكا. باقي دايخ. قلب دوخه الطيارة. واه. شدة تيسالي. ها ودابا مزيان وقيلا. والو خليها كيما كان. اكبر دوخه. دقلب دقلب عاود عاود عاود. ودقلب، خليها هكاك. بلا ما تقلب، بلا ما تقلب، صافي غير عاود. ارسل. قهرني بالتعاويد اليوم. اجي انت حدايا، اجي انت حدايا، تعال زيد زيد عندي باش نمشيو للطوطه. هانيه ولا؟ وكي داير؟ الله يحفظك. شكون عمك؟ والله الا بخير. يمشي عمك فين؟ اوكي السلام عليكم. كيف داير لاباس؟ الله يحفظك اخويا هاني. هاني. والله الا بخير، تهلا فيه. بارك الله فيك. هاي هاي، اش هذاك الشيء، اش هذاك الشيء وراك؟ اش هذاك الشيء وراك؟ او ما صدقتيش اصحابي، مشيتي وخليتيني. لو خليتيه لا الله يوديك. ما بلانش اصحابي. خلى كاع المجموعة ديالو. لك بالله، شوف اقسم لك بالله ما سكت بكم. وانا دفعت انا وياك ومشيتي عا بوحدك، كنت انا ما نمشيش اصاحبي، انا كنت انا تخرج ليا نجلس. لا مرة اخرى انا وياك. ولا عاد تمشي دير المجموعة كاملة. اخويا محمد. هاد المرة غير شفنا شي ايامات وغنرجع. او وصلتني شي اخبار مع احلام. شنو هو؟ كتعايرني يا صاحبي، شتي كيفاش هذيك اللعيبة ديال النحلة؟ وريح يا صاحبي، مشيتي لتما بديتي كتزف علينا ولا؟ زعما خفيف وظريف. الله صافي. وخلينا نسلموا على محمد، شديتي معاه انت. وزيانيتي. انا ما نهضرش معاه. شوف بلاصة اللي فيها انا، شوف. مزيان اسيدي. تسارع مع راسك، غادي يسلموا عليك مالين الدار. امي حدهم، ها عطيني امي حدهم، عطيها. يا محمد يا لا لا كي داير؟ بات عليك كي داير انت؟ كي الحق كي والو باس. والله لا بخير ام حدهم. الله يعاونك يا ولدي، الله يعاونك. ربي يخليك. كي داير؟ لاباس عليكم؟ لاباس عليك خير. تعالى دير كسكروط. وا محمد كي داير؟ لاباس عليك؟ هاني صحيحه مزيان؟ كيف صرتي؟ مزيان الحمد لله، الله يحفظك وعلى سلامتك. والله الا فرحنا لك يا محمد. الله يكبر بك. امين امين، الله يحفظك، الله يطول عمرك. تعالى دير كسكروط. كلمة حد. طبعا. لاباس عليك؟ لا باس. وسعداتك اولدي. دعاوي امي سميت شنو سميت ننسى دعاوي امي جمعه كامل نخرجوا عندك اوليدي. انا هنايا الدعاوي على المقلوب نعدي هنا. الله الا المعكس نعدي. وكي دايرة محمد؟ باقيش بالعاوي. لاباس عليك؟ وكي داير مع الصحيحة؟ قولوا دير المجموعة كلها ديال برا. لاباس مزيان. وكي داير المشاهدين تما؟ كلشي مزيان؟ والله شوف، والله العظيم تكونوا معايا انا ديم تما على روتي فرنسا. وحنا قلنا لك تمشي دير المجموعة ديالك كلها، ما تمشيش بوحدك تخلينا. الكليكه كاملة خصها تكون. فرنسا يسدوا الحدود مرة، ما عمرك لا وليتي طلعتي. محمد قداش والله الا لا توحشني، ومن اللي سمعناها بقات فينا بزاف، قلنا له حاجة وحده هي ما سلمش علينا. ما خاصوش يقول اري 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 معلم. ايه والله تعجبتيني وعجبتيني. وشنو الكلمة ديال النحيله؟ لا زوينة هانيه. ويلي اخي محمد تنتقلق انا صاحبي. بالعكس زعما خفيف. الله يحفظك، راك عزيز عليا وفرحت لك بزاف اخويا والله. والحاجة المستوره تسال فيها الله. مرة اخرى انا وياك ان شاء الله. ها؟ مرة اخرى انا وياك ان شاء الله. ما بغاوش يعطيوني انا، عكسولي اخويا. لا يكون خير ان شاء الله. عندي شي عكس. وخاصة الكوي ومرجلي من تحت. واش هادي هو ما عرفت علاش عكسوا على عثمان. كان عنده مشكل في واحد، ما عرفت شنو قال لهم كاع. قلت لهم غنمشي لبلجيكا ولا شنو ياك؟ قلت لهم غادي ندخل تما وزعما غندوز 10 ايام تما و10 ايام في بلاصة اخرى. قالوا لي ما تاقوش فيا، قالوا لي غتسلت. انت شكون قال قولها؟ وراه حلمك. programme انا وعثمان ان شاء الله بحول الله. والله الا كنا دايرين programme نطلعوا تما انا وياك نصوروا وغادي. هيا بصح مزيانه، كنت طلعت انا صاحبي ما كنتش غتحصل عليا. شتي ما تعطوش في كلمة. والله يحفظك اودي اخي محمد، الله يسهل عليك. الله يعاونك ويسهل عليك. وراك عزيز وفرحنا لك بزاف حنايا كان والله العظيم. المهم عندنا هو تكون انت بخير. ما سمعتكش، اسمح لي. قلت لك المهم عندنا هو تكون انت بخير اخويا، رحنا خوت. هذا الشيء اللي كاين خويا، الله يكبر بك. الله يسهل عليك والله يوفقك ان شاء الله وتسهل ليا مع راسك. الله يحفظك وان شاء الله الله يجيبك على خير والله حبيبي الله يدوم. شكرا بارك الله فيك. ويلا طلع لي في راسك. يلا بسلامة اخويا. تحية للاخ الحساكي. دعي معاه امي حدب، دعي معاه. هو يسمعك راه يتفرج في الفيديو. دعي معاه محمد. ايه. الله يعاونك. امين يا رب. الله يجيبك التيسير ولدي. امين يا رب. الله يعاونك. اللهم امين. الله يعاونك على وليداتك وعلى راسك ولا. اللهم امين. الله يكون منك ويسترك ويجيبك على خير. اللهم امين. وانت مشيتي خليتينا مشوشين. وقاسم شبع هكا. قلتينا لا يه لا لا واه. انا كنت عارف صراحة ما بغيتش نقول. يا عرفتي سكت. كنت عارف، حنا اتفقنا انا وياه، قلنا شوف هادشي، قلنا هادشي ما يتقالش. كنا ناويين زعما، كنا ناويين نمشيو انا وياه، ولكن ما كتبش الله سبحانه وتعالى. الله يسهل. تعالي نقول محمد يجي يدير فيديو. الله يسهل عليه. وتنقول لكم الخوت بسلامه عليكم، والله يحفظكم، الله يطول في عمركم كاملين. هنا هي ديال باش معروفة الشونجيليزي بهاد ديك التقويصه، راه هي باش معروفة. وهنا كنقدم لكم التحية كاملين تاع خوتنا المشاهدين، بارك الله فيكم، الله يجزيكم بخير، راكم عزاز غاليين وكاملين كاملين من احتى لزد، كاع المشاهدين كاملين والعائلة ديال با قاسم والناس الدوار كاملين، الله يحفظكم وجزاكم الله خيرا. السلام عليكم العائلة ديال با قاسم عثمان. تقلقتي يا صاحبي فاش قلت لك النحيله، والله العظيم راه قصدت بها باش زعما راك خفيف وظريف والمعزه ديالكم كبيرة كاملين. تحية لأم حدوم، وتحية لناديه الزعريه، قاسم، نعيمه، احلام، كلهم تبارك الله عليكم كاملين، الله يجزيكم بخير، بارك الله فيكم. وانا دابا في الشونزيليزي، انا غادي دابا كيبدا من هاد الجهة وغادي نبيكم لهاد الجهة، خيفوت واحد الكار وغادي نبين لكم الجهة اخرى عاوتاني.